السلام عليكم أيها الإخوة والأخوات. اليوم نقدم لكم قصة لذيذة، وهذه القصة تتعلق بأبي بكر رضي الله عنه وعمر رضي الله عنه، لأن بينهما وقع شيء. والسبب أن مرة أبو بكر رضي الله عنه قال كلمات سيئة لعمر رضي الله عنه، فعمر رضي الله عنه غضب ورجع إلى بيته، دخل في بيته وأغلق نفسه وهو في حالة الغضب. عندما أبو بكر رضي الله عنه رأى أن هو الذي أسوأ إلى عمر، هو الذي جاء بهذه الكلمات السيئة، نعم، فالسبب هو ليس عمر. فإذا هو فكر في نفسه أنه ظالم، فذهب إلى بيت عمر رضي الله عنه، طرق الباب وسلم عليه. عمر رضي الله عنه رد على السلام لكنه لم يفتح الباب وهو في حالة الغضب. أبو بكر رضي الله عنه طلب منه العفو، لكن عمر رضي الله عنه قال: يا أبا بكر، دائما أنت هكذا تستخدم كلمات سيئة بالنسبة لي، فلا عفو لك. على كل حال، أبو بكر رضي الله عنه رجع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يجلس مع أصحابه رضوان الله عليهم أجمعين في المسجد النبوي. فطبعا أبو بكر رضي الله عنه قد يحمل ويسرع في المشي، فرسول الله صلى الله عليه وسلم عندما رآه فقال لأصحابه رضوان الله عليهم أجمعين: يا هذا صاحبكم وراءه شيء، لأنه يمشي مسرعا. فعندما وصل أبو بكر إلى هذا المجلس، فأبو بكر رضي الله عنه قال: يا رسول الله، اشفع لي عند عمر، لأن عمر غضب عندما أنا استخدمت بعض الكلمات السيئة إليه. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: اجلس يا أبا بكر، اجلس. ثم عندما خفف غضب عمر رضي الله عنه فخرج من بابه، خرج من بيته وذهب إلى أبي بكر وهو يفكر ويقول لنفسه: يا عمر، هذا صاحب رسول الله، هذا صاحب غار، فلا تعرف قيمته، ومن أنت؟ لماذا أنت لا تعفو عنه؟ على الرغم أنه جاء وطلب منك العفو لكنك لا تعفو عنه. فيا عمر، هذا أمر ليس بمحبوب عند الله. فخرج من بيته وذهب إلى بيت أبي بكر رضي الله عنه وطرق الباب وسأل: أين أبو بكر؟ فقيل له: يا عمر، أبو بكر ليس بموجود في البيت. ففهم عمر رضي الله عنه أن أبا بكر إذا هو ليس بموجود في بيته فهو عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. فرجع إلى مسجد النبوي والرسول صلى الله عليه وسلم يجلس مع أصحابه ومنهم أبو بكر. عمر رضي الله عنه رآه رسول الله صلى الله عليه وسلم من بعيد وبدأ أن يغضب وإحمر وجهه الكريم. فأبو بكر رضي الله عنه ينظر إلى وجهه الكريم لرسول الله صلى الله عليه وسلم ويرجو منه: يا رسول الله، لا تغضب على عمر، أنا مخطئ، أنا مخطئ، أنا مخطئ، أنا قلت له بعض الكلمات، فلذا أنا سبب في هذا، فلا تغضب على عمر. حتى وصل عمر رضي الله عنه وقال له الرسول صلى الله عليه وسلم: يا عمر، ألا تعرف عندما أنا بعثت فهو الذي صدقني وصدق دعوتي وآمن بي وآمن بالله وبكتابه، وكنت تكذبني. ألا تعرف قيمة هذا الرجل؟ هذا هو أبو بكر، فهو ذهب إلى بيتك وطلب منك العفو وأنت لا تعفو عنه، هذا شيء غريب. فعمر رضي الله عنه قال: يا رسول الله، عفوت عنه، عفوت عنه. هذه قصة فيها درس لكل مسلم الذين دائما يقولون للآخرين كلمات سيئة لكن ثم لا يطلبون منهم العفو
فعلينا كلما نخطئ فنطلب العفو، لأن السبب هو نحن. فالذي قيل له هذه الكلمات فعلينا أن نطلب منه العفو. فإذا كان الأمر هكذا، إذا كان المجتمع الإسلامي هكذا، فهذا المجتمع مثل الجنة.